كيف لو وصلوا لليمن وسمعوا اغنية اليمن اللي انا ما بعرف شو هي الاغنية لهسه؟ اليمن حلو، اول شيء عرفوها اليمن. اغنية بلقيس. مرحبا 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 وسهلا فيكم، رجعتكم فيديو جديد، فيديو ما تخر اليوم ما ليش فيديو اليوم رح نحكي عن اشهر فرقة كورية. الفرق الكورية فاتت وصارت تسمع الأغاني العربية. ركزوا باللي عم بحكيه، الأغاني العربية. بما إنه عم تسمع الأغاني العربية فطبعا شو بدها تسمع؟ الأغاني اليمنية. يوه! يا جماعة الخير، اليوم رح نشوف ونعمل ردة فعلنا على الفرقة الكورية اللي سمعت الأغاني العربية وردة فعلها على الأغاني العربية، هي واحد. وراح نشوف ردة فعلهم ورأيهم بالأغاني اليمنية، هي اثنين. وراح نشوف شو هي الأغنية اليمنية اللي سمعوها وعجبتهم. أول قبل ما نبدأ نفوت بالفيديو ونشوف الفيديو ونستمتع بالمشاهدة، أعطينا like زي منك حلو، واشترك بالقناة، فعل زر التنبيه، وانشر مقطع بكل مكان. في شغلة أخيرة وجديدة، صار في خيار جديد عندكم موجود تحت اللي هو شكرا. شكرا لكم، حاولوا تعملنا هيك شكرا، اللي حيعملنا شكرا راح احط اسمه بال banner تبع القناة. شكرا لكم. يلا على الفيديو. حرامية. 인사드리겠습니다. هي المقدمة تبعتي. 안녕하세요, 라이다입니다. هلا والله. أول شيء استخدموا المرحبا تبعيتي اللي أنا بقولها بالأول، مرحبا مرحبا. خلينا نكمل. شو الأغنية؟ 들려줬던 غنية إماراتية. 노래 중에 생각나는 근데 그것도 생각하고 있어. 맞지. 근데 뭔가 난 그 예상치 못한 전주가 되게 놀라웠어. 맞아. 저절로 몸이 움직여지는 뭔가 멜로디야. 뭔지 알지? 무슨 느낌인지 알지? 드라마에 나올 것 같은. 뭔지 알아. OST? الإمارات بقلبي صراحة، الإمارات بقلبي، يسعد دينهم يا جماعة الخير، والله العظيم إنهم أساطير. وهي الغنية رهيبة، بحبها كثير. خلينا نسمع شو رأيهم بالأغنية. يلا. أعتقد اللحظة 했었는데 생각보다 익숙하게 들려가지고. 네. حس إنه مألوف بالنسبة 제가 لي. 태국에 있었을 때도 약간 이런 비슷한 노래가 들어본 게 있었던 것 سمع نفس الأغنية تقريبا. 생각했어요. 네. أغنية سورية. 이건 아까 شو الأغنية؟ 좀 달라. 조금 느린 느린 템포로 좀. 약간 좀 더 뭔가 다 같이 뭔가 밝은 약간 축제 느낌이야. 축제, 축제. 축제. 이거 진짜 신난다. 잠깐만, 이거 내 스타일인데? 잠깐만. الله. 이거 뭔가 فلسطين. 인트로 이런 뭔가 그런 أنا دمي فلسطين. محمد عساس. 먼저 이거 뭐야? 나 이 그 중간중간 포인트 되는 그 비트가 너무 ايوه 신나는데? عجبته الاغنية. 아, 이건 좀 더 에너지가 나오네. 아까 막 이렇게 나오네. 뭔가 이런 그 스텝 춤 출 것 같아. والله حماسيين صراحة. ذاك حط على الجيتار قبل قليل. 기타 솔로 나오거든요. 여기가. ايوه. حاولت حلو حلو والله، ردة فعل مع الأغنية الفلسطينية جدا حلوة صراحة، كثير تحمسوا وأنا تحمست معهم بزيادة. خلينا نكمل. انت معلم. 이 뭔가 이 쩌쩌쩌 나오는 소리도 되게 K-pop 같아. هي أغنية 할아버지가 너무 멋있어. 뭐야? 아니, 할아버지가 나보다 멋있는 헤드폰을 갖고 있어. 오히려 그래서 이거랑 이거는 전거랑 좀 다른 게 طبعاً 전거는 بلد تاني 되게 익숙한 بتكون 느낌이 강했으면 이건 오히려 덜 익숙한데 새로워서 좋은 것 같아. 뭔가 신선한 느낌이 강한 것 같아. 다음 곡으로 넘어갈게요. حلو، أغاني لبنانية. أحلى تحية للبنان. 마시멜로. 마시멜로. 설마 그 그 마시멜로. مارشميلو. نانسي عجرم. 다른 거였어? حبيت ردة فعلهم، حبيت فكرة إنه هم كوريين أو يابانيين أو يعني شرق آسيا، بس إنه مهتمين بالثقافة العربية وعم بيحاولوا يشوفوا ويعملوا ردة فعلهم. أنا مبسوط صراحة. أنتم مبسوطين زي مني ولا أنا بس اللي مبسوط بزيادة؟ كيف لو وصلوا لليمن وسمعوا أغنية اليمن اللي أنا ما بعرف شو هي الأغنية اللي حيسمعوها وشو حتكون ردة فعلهم؟ خلينا نكمل. الله البخت. هلا والله. 이거는 뭔가 우리 댄스 레슨 때도 حب الأغنية. 안무하실 것 같은데. 뭔가 기존에 جماعة الخير، شفتوا ردة فعله؟ انبسط بالأغنية تبع البخت وتحمس وقال ممكن اسمعها وأنا عم رايح النادي، أو إنه هيك تعطيه حماس. حلو والله. اوه، أغاني أردنية. شوف السلاوي. 맞아, 9,500만 원. لك لك الانبهار. 인트로 완전 내 스타일이야. 뭔지 아시죠? 내가 사랑하는 사람 그리운 노래. 뭔가 근처 공원 같은 데 걸으면서 듣기 딱 좋은 노래라. 감동적이야 일단 그냥. 아, 그 노을이 지는 게 생각이 나. 너 아는 노래야? 아니 아니 몰라. 너 아는 노래인 줄 알았어. 아는 노래인 줄 알았어. 그래. شكوا فيه انه بيعرف الاغنيه لانه تحمس كثير معها وصار يرقص مع الاغنيه، حب الاغاني الاردنيه صراحه. وصراحه السلاوي له متابعين كثير وله محبين كثير وبيستاهل صراحه لانه اغانيه حلوه صراحه. كم مره بدي اقول صراحه؟ خلاص. هاي اليمن حلو، اول شيء عرفوها اليمن. اغنيه بلقيس. 이거지. شوفوا الانبهار منهم، لسه ما طلعت ولا غنت لسه بلقيس. واو انبهروا يا جماعة الخير صراحة، معهم حق لانه التصوير حلو كان بالاغنية وال music تبعها حلو. فخلينا نشوف ردة فعلهم، شو رأيهم بصوتها لبلقيس. يلا. الله. 그 영화. 이게 아까 처음에 보여준 그 도입부랑 자연의 그거랑 너무 잘 맞았어. 진짜로. 내가 ما 또 شاهدت اثناء المشاهدة. 이거 보면서 느낀 게 بس ما عليه. 느낀 게 진짜 أنا 다들 المهارات الصوتية للجميع مدهشة للغاية. 보컬 스킬들이 장난이 아니야. 맞아 맞아 뭔지 맞아 알지? 맞아 맞아. 밴딩이랑 맞아 맞아. 나 그거 이게 이거 있어. 못 따라할 것 같아. 거기 부분 있잖아. 독보적이야. 아까 거기 부분 그 어디였지? 그 거기 거기. 거기 여기야. 여기야. 너 이런 거 잘하다 근데. 아. لاحظتوا وين انبهروا؟ انبهروا وقت بلقيس صارت تقول اي اي اي. لا اكيد مو بصوتي بدكم تسمعوها، بصوتهم هم. بهاي اللحظة انبهروا كتير واستمتعوا انه شلون ممكن يكون في هيك طبقة صوت او ممكن هيك يعملوا صوت. 오, 피처링이. الله. 웃기네. 오. 네. الله ليك شو مستمتعين. okay يا جماعة الخير، وصلنا لنهاية المقطع. اول شيء حاب اقول لكم اني استمتعت كثير بردة فعلهم. قولوا تحت بالكومنتات رايكم بردة فعلهم على الاغاني اليمنية والعربية، وشو احلى ردة فعل شفتوها انتم من وجهة نظركم. انا بالنسبة لي ردة الفعل الاولى اللي جدا حلوة كانت بالنسبة لي، واتعلقوا على صوت بلقيس اللي هي الاغاني اليمنية، واثنين واتعلقوا على اغنية محمد عساف اللي هي الاغاني الفلسطينيه. عموما يا جماعه الخير، لا تنسى تعطينا like واشتراك و share وتنشر المقطع بكل مكان انت قدها، وخلونا نوصل هذا الفيديو لاكثر من 20000 like انكم تستاهلوا. وكمان بدي اذكرك بشكرا. okay يا جماعه الخير، وصلنا لنهايه المقطع. هذا الفيديو بنصحك تفوت تشوفه، هاي القناه اذا مالك مشترك اكبس عليها واشترك بالقناه. بشوفكم الفيديو الجاي. كان معكم لؤي الثاني، فيديو خفيف لطيف، سلام.